ناس كتير بتتكلم عن ويندوز 11 وخصوصا بعد ما تم مهاجمة نسخة المطورين من الناس واللي شافوا انها ما بتقدمش حاجة جديدة عن النسخة الموجودة دلوقتي، مجرد تغير في الشكل بس جت مايكروسوفت يوم 24 وقالت لهم انا ما بقدمش حاجة جديدة، مش كده؟ طب خد عندك بقى شكل جديد للايقونات وشكل جديد للخلفيه وتغيير مكان الستارت منيو، استخدام اكتر من برنامج بطريقه اسهل واسلس. اما بقى لو كل الحاجات اللي فاتت دي ما برتكش فتعالى لي بقى يا معلم احضرك، لان ويندوز 11 والاول مره هيدعم تشغيل جميع برامج اندرويد بشكل رسمي من مايكروسوفت. اما بقى لو انت بي سي جيمر وبتسال هل ويندوز 11 هيأثر على اداء الجهاز وهل هيبطئه ولا هيخلي اللعبه اسرع، هنعرف ده بعد شويه. بس الحلو ما يكملش، لان ويندوز 11 محتاج بعض المتطلبات البسيطه اللي لازم تبقى عندك. تابعني لاخر الفيديو وهقول لكم ايه هي المواصفات المطلوبه، ولو جهازك ما شغلهاش ايه الحاجات اللي ممكن نعملها عشان نشتغل عنها. ما تنساش تعمل لايك للفيديو لسه ما عملتش، سبسكرايب للقناه اول مره تشوفني. يلا بينا نبدا الفيديو. في بداية المؤتمر بدأت مايكروسوفت تتكلم عن شكل ويندوز 11 وازاي في حاجات كتير قوي اتغيرت فيه، واول حاجة اتغيرت هي شكل الايقونات، فبدل ما كانت مدببة بقت دائرية شوية واللي شكلها عجبني الصراحة. اما بقى من حيث زرار الستارت فبدل ما هيبقى على الشمال زي ما احنا متعودين هيبقى في المنتصف. وبالكلام عن التاسك بار فالتاسك بار هتلاقيه موجود تحت زي ما احنا متعودين، بس لو انت بقى متعود انه هيكون على الشمال على اليمين فوق. الناس الغريبه دي انا واحد منهم الصراحه، انا عامله في السيت اب من السيت ابس بتوعي عامله على الشمال، ما تسالنيش ليه بس انا حاسه كده، حاسه اروش كده. فللاسف مفيش الكلام ده، هيكون موجود تحت ومش هينفع تخليه في اي مكان تاني غير تحت. فممكن تقول لنا في الكومنتات هل ممكن ما تعملش ابديت لويندوز 11 لو ما فيهوش الخاصيه دي؟ مستني اشوف رايكم في الكومنتس. تعالوا بقى ننقل من شكل الويندوز والحاجات التافهه شويه بالنسبه لي اللي مجرد ثيم صغير تحمله على ويندوز 10 يغير لك كل الهبل ده للحاجات الجامده فعلا. واول حاجه نتكلم عنها هي اداء الويندوز واللي اكدت عليه مايكروسوفت جدا. كل شويه كانت في المؤتمر بتحاول تثبت لك ان الاداء اعلى بكتير عن ويندوز 10. فمايكروسوفت اول ما بدات الكلام عن الموضوع ده قالت لك ان ويندوز 11 هيكون اسرع من اول ما تشغل الويندوز لحد التنقل بين الملفات والبرامج والالعاب. اما بقى من حيث الابديتس اللي بتنزل كل شويه واللي كانت حاجه مقرفه جدا بالنسبه لنا في ويندوز 10 وويندوز 7 فحلها لك بطريقتين. اول حاجه ان مساحه الابديتس هتقل حوالي 40% عن حجم التحديثات اللي موجوده في ويندوز 10، وكمان لما بتيجي تعمل ريستارت بعد ما تخلص تحميل الابديت مش هيظهر لك خلاص الشاشه الزرقاء اللي بتقعد تحمل فيها الابديت الجديد اللي بيقعد يسطب لك فيها الحاجات الجديده اللي في الابديت، بل بكل بساطه الويندوز بيفتح معاك عادي وتقدر تستخدمه والحاجات الجديده بتتسطب تلقائيا في الخلفيه. فخلاص وداعا للشاشه الزرقاء دي تاني. بعد ما اتكلمت مايكروسوفت عن اداء الويندوز بشكل عام والتنقل بين البرامج وشكل الويندوز دخلت على حاجه مهمه جدا واللي الصراحه انا مذهول بيها لحد دلوقتي واللي هتفيد مستخدمي اللابات قوي. فلو انت اي واحد مستخدم للاب تعالى لي بقى، لان استهلاك الويندوز للباور هيكون اقل بكتير عن ما كان في ويندوز 7 ويندوز 10، وده معناه عمر اكتر للبطاريه لو انت بتستخدم لابتوب واستهلاك اقل للطاقه لو انت بتستخدم بي سي. صراحه شابوه ويندوز، عايش بجد والله. جت بقى مايكروسوفت بعدها قالت لك انا عارفه في حته ناقصه كده في الاخر انا ما كلمتكش عنها، فانا بعتذر لك كده في البدايه وتعالى اقول لك ان السكيورتي بقت اعلى بكتير في ويندوز 11، فما تقلقش من الموضوع ده. والصراحه دي حاجه باينه جدا ان مايكروسوفت اتطورت في موضوع السكيورتي لابعد الحدود. فلو انت من الناس اللي خايفه قوي على جهازها وخايفه على معلوماتها الثمينه فويندوز 11 هيكون الاختيار الامثل ليك. اما بقى عن الحاجات المحزنه اللي انا زعلت عشانها جدا واللي اتلغت من ويندوز 11 هو ان خلاص مفيش كورتانا يا جماعه. انا عارف انك دلوقتي بتعيط ورا الشاشه بس هو ما كانش ليه لازمه اصلا الصراحه، يعني كان اغبى ذكاء اصطناعي في الحياه يا جماعه والله بجد. يعني انا مش عارف الصراحه يعني انا كنت مستحمل ازاي يعني. ومشكله ما بيتلغاش، حاولت الغيه بكل الطرق مفيش كورتانا ما بتتلغاش وما تعملهاش ديسيبل، هو كده هي كورتانا دي فرض علينا في الويندوز. الحمد لله مفيش كورتانا تاني، مفيش ذكاء اصطناعي من مايكروسوفت، شكرا مايكروسوفت مش عايزين ذكاء اصطناعي. اما بقى عن الحاجات المحزنه اللي اتلغت اللي الصراحه بجد انا زعلت لها هم بين 3 دي و 3 دي فيور. خلاص يا جماعه مفيش رسام، مش هنشوف رسام تاني. كانت حاجه محزنه الصراحه لان دي من اكتر البرامج العزيزه عليا في الطفوله. الحمد لله على كل حاجه. الحديث عن البرامج اللي اتلغت وانضافت ففي برنامج هيبقى انتجريتد جوه الويندوز اول ما تسطب ويندوز هتلاقيه، وهو برنامج مايكروسوفت تيمز واللي اكيد انت عارفه دلوقتي وبتستخدمه. اول ما تسطب الويندوز هتلاقي مايكروسوفت ويندوز متسطب دايركت واللي هتعتمد عليه مايكروسوفت في الكولز بتاعتها، فوداعا لسكاي.
في خاصيه برضو من الخصائص الحلوه قوي اللي عجبتني في ويندوز 11 ان في حاجه اسمها سناب لاي اوت، ودي بكل بساطه هتسمح لك انك تجزأ الشاشه بتاعتك اجزاء، في كل جزء تستخدم برنامج مختلف بدل ما انت كنت بتعملها مانوالي كده بايدك. فالموضوع ده هيبقى اسرع واسلس. وفي حاجه كمان اسمها سناب لاي جروب، وسناب لاي جروب دي واللي هتسمح لك تتنقل ما بين السناب لاي اوتس. ونيجي بقى لاخر حاجه قبل ما نخش على الجيمنج والكلام الجامد جدا والمميز اللي قالته مايكروسوفت في المؤتمر، وهو انك لو بتستخدم شاشتين وفصلت الشاشه الثانويه وكنت مشغل عليها برامج معينه، لما بتيجي توصل الشاشه الثانويه تاني بتلاقي كل حاجه عليها زي ما كانت، عكس ما بيحصل دلوقتي. لو انت مركب شاشه ثانويه وفصلتها، لو رجعت تركبها تاني مش هتلاقي نفس التنظيم اللي كنت منظمه. فانا احيي شركه مايكروسوفت ان هم عرفوا اخيرا ان احنا بنستخدم اكتر من شاشه. احييكم بجد يا جماعه، انتوا سمعتوا لنا وعملتوا كل حاجه بجد والله. تعالوا بقى نخش على الجيمنج عشان اثبت لكم ان كل الكلام ده ما كانش ليه لازمه، وان الويندوز ده ويندوز جيمنج حرفيا. يلا بينا نخش على الجيمنج. تعالوا نشوف بقى الحاجات الجامده بجد اللي هتخص الجيمرز بالذات في ويندوز 11. تعالى لي بقى يا جيمر عشان خاطر انا هبهرك من هنا للصبح. قبل اي حاجه، والحاجه اصلا اللي انت داخل عشانها الفيديو ده، هو ان ويندوز 11 هيدعم تشغيل جميع برامج اندرويد. وركز في الكلام عشان مايكروسوفت قالت كده بالظبط، قالت هيدعم جميع برامج اندرويد، ما قالتش العاب. ودي حاجه الصراحه محيره شويه بالنسبه لي. هل ببجي هتشتغل؟ هل فري فاير؟ هل الالعاب دي بجد هتشتغل على الويندوز، ولا الموضوع هيعتمد على البرامج بس زي ما كان في شويه برامج كده تقدر تحملها مايكروسوفت ستور؟ هنشوف الموضوع ده. لو عايز تعرف رايي اكتر عن الموضوع هتلاقيه في الديسكربشن عشان ما اطولش عليكم. بس عموما زي ما قالت مايكروسوفت، انت تقدر تحمل اي تطبيق لاندرويد على الويندوز عادي جدا وبشكل رسمي من مايكروسوفت، واللي هتشغلها من غير ما تستخدم اي محاكي. والصراحه دي كانت من الحاجات الجامده برضو اللي اتكلموا عنها في المؤتمر. وبالحديث عن مايكروسوفت ستور، فهم قالوا انهم عدلوا كتير عليه وعملوا تحسينات كتير فيه، واللي الصراحه انا مش مطمن لموضوع مايكروسوفت ستور ده، لان يعني ما شفتش منه خير من ساعه ما استخدمته. في جليتشات كتير كده وحاجات غريبه فيه، فهل فعلا صلحوا كل الباجز والمشاكل اللي كانت فيه؟ هنشوف لما تنزل النسخه الرسميه لويندوز 11 من مايكروسوفت. ويندوز 11 مخصص للجيمنج، ودي كلمه اكدت عليها مايكروسوفت في المؤتمر، ان ويندوز 11 كل حاجه جواه معموله عشان تخدم الجيمنج، استهلاك اقل للطاقه، اداء اسرع، فتح للالعاب اسرع، كل حاجه. هشرح لكم كل الخصائص الجديده الموجوده في الويندوز اللي بتخدم الجيمنج. اول خاصيه عندنا هي الاوتو اتش دي ار، واللي بكل بساطه هتعمل لك تحسين الالوان والجرافيكس جوه الالعاب، واللي وضحت فيها مايكروسوفت الفرق بين الجرافيكس العاديه جوه اللعبه والجرافيكس بعد تشغيل اوتو اتش دي ار، واللي كان فيه فرق شاسع في الالوان وفي الجوده بتاعت الالعاب. تاني حاجه بقى اتكلمت عنها مايكروسوفت جوه المؤتمر، وهي دايركت ستورج. انا اتكلمت عن الموضوع ده من فتره كبيره جدا، والخاصيه دي شبيهه للار تي اكس اي او من شركه انفيديا، واللي بكل بساطه بتسمح ان يبقى في علاقه بين كارت الشاشه والاس اس دي بتاعك او الاس دي دي او الام دوت 2 من غير ما يبقى فيه بروسيسور في النص. والموضوع ده بيحميك من البوتل نيك وبيديك لودنج تايم في الالعاب اقل بكتير. الكلام ده هيستفيد منه اكتر الناس اللي عندهم اس اس دي او ام دوت 2، لان كل ما كان الاس اس دي بتاعك اسرع او وحده التخزين بتاعتك اسرع، كل ما هيديك اداء اسرع في اللودنج تايم. اما بقى اخر برنامج، ودي من الحاجات اللي عجباني جدا الصراحه، وهي اكس بوكس جيم باس. البرنامج ده اول ما تسطب الويندوز هتلاقيه موجود عندك، والبرنامج ده بيسمح لك ان انت تشغل اي لعبه حتى لو مش عندك او امكانيات جهازك ما تشغلهاش عن طريق الخدمه السحابيه او الكلاود جيمنج للي يعرفه. فهو اشتراك بسيط جدا من مايكروسوفت بتشترك فيه وتقدر تلعب معظم الالعاب. فدي كانت من الحاجات اللي عجبتني في المؤتمر. في البدايه كده عشان تعرف هل ويندوز 11 هيشتغل عندك ولا لا، ففي تول نازله رسميا من شركه مايكروسوفت، هسيب لكم اللينك بتاعها في الديسكربشن، تقدروا تخشوا وتحملوها وتثبتوها عادي وتشوفوا هل ويندوز ممكن يشتغل عندكم بعد كده ولا لا. فلو ظهر لك علامه صح خضراء يبقى الويندوز هيشتغل، لو ظهرت لك علامه اكس حمراء يبقى معنى الكلام ان الويندوز مش هيشتغل. وده سببه حاجه اسمها التي بي ام، والتي بي ام ده عباره عن جزء من المذر بورد لازم يكون متحدث ل 2.0 عشان الويندوز يشتغل عندك. بس السؤال المهم هنا، هل في حل للمشكله دي وهل اقدر اشغل الويندوز؟ الصراحه في اكتر من حل. هسيب لكم لينك لفيديو صغير انا عامله منفصل عشان يبقى دقيقتين بالظبط للناس اللي مش عايزه كل الهري ده وعايزه الحل على طول. هسيب لكم اللينك بتاعه في الديسكربشن وفي التعليق المثبت عندي لو حد عايز يخش يتفرج على الفيديو ويعرف ازاي يشغل ويندوز 11. اما بقى لو حابب تعرف انطباعي ورايي عن ويندوز 11 والحاجات اللي انا متوقعها منه، فبيني وبينك كده احنا متفقين ان ويندوز 7 هو احسن ويندوز نزل لمايكروسوفت، واحسن ويندوز بيديك اداء في الالعاب وبالذات للاجهزه الضعيفه. بس خلي بالك بقى المره دي مايكروسوفت بتحاول تديك ويندوز باداء اسرع من ويندوز 7 ويندوز 10، وهي قالت الكلام ده رسميا. وكمان هدف الويندوز كله انه يشغل لك الالعاب باعلى جرافيكس وباعلى اداء. فيا ترى بعد كل الحاجات المجنونه دي هنشوف ايه من مايكروسوفت؟ حابب اعرف رايكم في التعليقات. تعالوا بقى نخش لاخر حاجه، وهو ازاي تسطب الويندوز ده. خلاص انا جهازي يدعم ويندوز 11 وكل حاجه وانا جامد جدا ومفيش زيي، انا بقى عايز اسطب الويندوز. اسطبه ازاي؟ بص، مايكروسوفت ما اعلنتش على الموعد الرسمي لنزول ويندوز 11، بس من المتوقع ان هو في الربع الاخير من السنه دي، يعني قريب جدا ان شاء الله. واول ما هتنزل النسخه الرسميه لمايكروسوفت هتقدر تحمله بكل بساطه وتثبته
عندك. مايكروسوفت اكدت ان انت تقدر تعمل ابديت لويندوز 10 لويندوز 11 عادي جدا زي ما كان بيحصل مع ويندوز 7 ويندوز 8. وكمان قالت ان الناس اللي شاريين ويندوز 10 وعملوا ابديت لويندوز 11 مش هيحتاجوا يشتروا ويندوز 11، خلاص الويندوز عندهم وكانهم اشتروه بالظبط. ودي الصراحه حركه جامده من مايكروسوفت. والاجمد بقى واللي اعتمدناه الصراحه ان الناس اللي شاريين ويندوز 7 كمان، بحس ان مايكروسوفت تبقى اثبتت لكل الناس ان يا جماعه انا بقدم الويندوز ده عشان يمحي كل اصدارات الويندوز اللي قبله، وان فعلا انا بديك يا مستخدم ويندوز 7 يا اللي انا عارف ان جهازك مش قوي دلوقتي او بقى قديم حاليا اداء احسن في ويندوز 11. استنى اشوف مايكروسوفت هتعمل ايه. كده نبقى خلصنا الفيديو بتاعنا. ما تنساش تعمل لايك الفيديو لسه ما عملتش، سبسكرايب للقناه اول مره تشوفني، ولو حابب تعرف اي حاجه جديده عن ويندوز 11 ممكن تسالني في الكومنتس. والسلام عليكم.